صباح الخير عليكم. راني طالع للسوق، كاش ما نجيب لك معايا؟ ما تقوليليش غير السردين، هذا ما كان. خا السردين ما ننجملوش لا انا لا واحد اخر. انا ب80 و100 و120 الف، انا والله ما ننجم نجيبو. انا شهريتي على حسابي تاع retraite، ياك عارفه كيفاه الحالة. يا ربي لاصت لك شوية حشاوش، ولا نجيب لك شوية شلق، ولا نجيب لك شوية poireaux، ولا هيا صح. بقى على خير. يما وش بيه بابا، وش بيه مع الصباح طايح علينا غير حشاوش حشاوش، حسبنا قنين ولا كيفاه؟ شوية رشق شوية الحالة، شوية سكالوب، شوية ستيك كذا، شوية مرقز، انفحوا شوية، ربوا شوية الخدود يا يما. والله العظيم انا غدوه نهضر معاه نقول لك الحق، انا والله غير ندخل له للبيت ندقدق ونهضر معاه نقول له فحفح الحالة شوية يما. ايه والله غير هدرت معاه، ايه نهضر معاه. انا عجوزي ما نحلم يا زين يا سينما عطيني في الظلمة. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. ادخل ادخل يا جوز، واش تحوس؟ اهدر اهدر، على بالي واش تهدر. اهدر اهدر اهدر، انت كاع ما هدرتش. دابا والله غير راني حشمان، حبيت نهضر معاك في واحد الصوالح وكذا. والله العظيم راني ما كاش، راني ايه خلاص، ايه ما كاش مشكل. يا ودي بابا، يا ودي على الحشاوش والقضيان وكذا، فحفح شوية الحالة. والله وجهي ولا خضر ما الحشاوش. راك تشوف كي الاعلام هذايا اللي يتلاقى بيا يقول لي وجهك واش بيه خضر. لا لا بابا، انا قلت يا ودي منين ذاك شوية سكالوب، شوية حوت، شوية كي حنا كي الناس كاع. والله غير حنا غير على ال poireau، السلق، القزبر معدنوس، دير شطيطحه قزبر، شطيطحه معدنوس شوية يا بابا. والله غير شينت كاع. شو واش قلت بابا؟ انا عجوزي ما نحلم يا زين يا سينما عطيني في الظلمة. ربحت ولا غير ربحت؟ طولك طول البغل، تنوضني على 11 على 12، تسهر حتى 1 2 تاع الصباح في الحومه، وتجي تقول لي واش نشري واش نقضي. ام لو راك تدخل لي شوية مصروف تعاوني به. قال بابا هاك جيب لنا حط لنا، عندي 2 ملايين في الشهر، هذا واش عطتني الدولة. جاي تايا تقول لي شريها كاع الحم وحوت وكذا. شوف امشي امشي، نهض عليا، امشي نهض عليا، امشي.